نسيتهم الايام دالة بدالة والقلب هايم يا يا يا. انت سي عمر ديود في نهار سلامية وفي الليل بومزيود. مرحبا مدام الدلل، مرحبا. قل لي انا عندي عرس سلمى بنتي نوارت عيني، نحب نعملها عرسها du A jusqu'à Z. زاد النبي وفرحنا بي. دلل مدام، مرحبا دلل. قل لي نفرحوا بها. عندكم حلو بنين؟ شنو حلو بنين؟ انا امي احسن واحدة تعمل حلو في تونس يا مدام. نقول لك عندي خويا طارق tellement شحرت له يديه تاش نعيطوا له في الدار. اكيد تعيطوا له طارق. لا مخارك يا مدام. مرحبا مرحبا. قل لي عندكم serveur ات؟ لا لا، نخدموا الفن الفن، احنا ما عندناش serveur ات. قضيتك مقضية، قضيتك مقضية يا مدام. اجا تفضل اقعد، مرحبا بك. تفضل. ال serveur تدلل من عندكم، دلل. احنا راهو نحبوا في كل طاولة 5 serveur ات. 5 serveur ات؟ اي. معناها زوز يسربيو وثلاثة يهضموا. قول لي تحبوا شي رقصه؟ اكيد نحبوا رقصه. يا مدام الرقص تجيب حذايا يا مدام، احتاج منه بوتحش هذاك. يجاني يقول لك حاجة، امي هذيك اللي تعمل حلو. إيه؟ احسن واحدة تشرح في تونس. تبارك الله عليها. اي يا مدام. ديزونا هذه. اي ديزونا مدام. إيه. تعرف امي في التسعينات شعيتوا لها؟ شعيتوا لها؟ سيدة الوردة الأولى يا مدام. خاطر عندها وردة تشطح بها؟ ليه؟ خاطر ديما عندها وردة محصورة بها يا مدام. مرحبا. أنا سامحني باش نقول لك حاجة، أنا ما نحبش امرأة كبيرة تشطح لي في عرس بنتي. على قضيتك مقضية يا مدام. عندنا les jeunes، عندنا الصغيرات البرقش والترقيش. Et comment توريني؟ تدلل يا لله. يمشينا في الليلة يا مولا الوتيل، يمشينا في الليلة يا مولا الوتيل. سربي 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 خوك وهاتا، زيد خوك وهاتا، زيد خوك وهاتا، زيد خوك وهاتا. Mais c'est pas possible! Mais تبارك لا mais شنو هذا؟ في بالك شكون تعمل انت توا؟ Un très beau tableau! Bien sûr, bien sûr madame. تبارك الله عليك، قل لي عندكم عدولة؟ لا العدول تجيني لي انا يا مدام، يجيني اختك منه بوتحش اختك منه. اجا نقول لك حاجة، العدول مدام اختصاصنا نحن. تعرف امي هذيك اللي تعمل حلو تشطح. ما تقوليش هي زاد تكتب صدقات. لا لا ماهيش هي، واحدة اخرى عاد. قل لي يدو زينة العدل اللي عندك؟ يدو زينة هذه زينة وهذه عزيزه مدام، شو تقول يدو زينة؟ تعرف مرة عمل لك ايه رشقوا عليه. تبارك الله. توا تقريبا كل شيء واضح وبالكدا، بقى نحب انت تغني non؟ شنو نغني يا مدام؟ تو هكا هذا السؤال. اي سمعني صوتك. ساعة قبل ما نسمعك يا مدام، شفت صابر مرباعي؟ ايه 4 سيلندر معناها، انا 5 سيلندر مدام في الجري جديد. تعرفش فيصل الصغير؟ الجزيري؟ انا خوه الكبير يا مدام. لا شنو؟ مش تعرف شنو باش تسمع انت تو؟ تو شغالين لك حاجة بتاع واحد وتحوم في تربى معاك. تامر حسني يا مدام، مشيش تبكي عادة، صوت حنين ياسر. الله يبارك لي فيكي يا اغلى من عيني. الله يهلك ترشي وذني، اسكت علي اسكت علي. مدام اجا صلح وذنيك، اجا نظف، اجا نظف من الحشرات من الاوساخ. اسمع لي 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 لي. الله الله الله. اما يا لي يعطيني اللي ونبكي دموعي على الخدود ذريع، يا وتبع الشارد كادني تتبيع حزت المنيعة وما يفيد الحاجة، والناس قالوا من يبيعك بيعة، يا والناس قالوا من يبيعك بيعة، برخص ثمن نهديه للسواقة، يا نبيع بالرخيص الغالي كيف ما اختار الذل بعد الدالي ناري أو ناري ناري على ام الخسيسة حمالي بين الجبال ذيابها عواقة، وما يدوم حال اللي جرى يجرالي، يموت الجمل وما يريش الناقة. الله الله، عمري. ما شفت صوت حنين هكا، عمري ما سمعت. c'est pas possible، بكيتني بالحق بكيتني. قل لي قل لي قل لي قداش تحب عربون؟ قل لي. 7 ملايين 7 ملايين. ما اسمعني، تحب تعطيني espèces ولا تنجم تعطيني شيك؟ راهو شيك البلا غافل. باش نقول لك حاجة بركة يا بابا، تحب نضحك قدامها ساعة عامل موالة طول ما سكتش انت الساعة. باش نقول لك حاجة بركة، باش نضحك قدامها، باش نضحك قدام الناس الكل. يا مدام السيد اللي قدامك هذا يتيح على الطبقة ياسر راهو. بربي ما خير نتيح على الطبقة ولا نتيح بخطيبتي تخون فيا. تثبت في سوسنه سوسن كتب على 8 البومات. انا يا سعدك يا حقير يا رجيل يا حقير الفن الشعبي يا نافل. صليوا على النبي، صليوا على النبي عاد. اما الحقيقة هو الصوت يهبل الحق نتاع ربي. شبيه يهبل هكاك الصوت يتراج، لازم الموال ما فهمت منه شيء. سلمى واه شو عملهولي غير ماك تقرا انت توا؟ ليه ماما؟ استراجي قالت لنا ما تجيش خاطرني حبلة. سامحني مدام، هذه سوسن باش تعرس؟ هذيك سلمى. سلمى باش تعرس؟ هذيك سلمى نورت عيني، قلت على بكري هكا نعرب لنا على 20 سنة قدام. هي خاطر توا الدهر ما تمنوش وزيد الايام تجري. مدام هيكرشك كيني باش تجري. والله باش عمري ما ضربت مرة كبيرة. عمري ما ضربت مرة كبيرة. والله ما ضربت.